أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سيقولون سيقولون ثلاثة رابعهم ثلاثة رابعهم كلبهم كلبهم. سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم. كل का बारीक बने كلبهم كلبهم. سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم. ويقولون ويقولون خمسة خمسة خا को मोटा बने خمسة خمسة سادسهم سادسهم كلبهم كلبهم. ويقولون خمسة سادسهم كلبهم ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم. अब आगे चलेगी हैं मैंने पीछे वाला पढ़ा है ويقولون خمسة سادسهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم. رجما بالغيب رجما بالغيب. अब वक़्फ़ करेंगे रजमा बिलगैब رجما بالغيب. ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب. رجما بالغيب رجما بالغيب. ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم. قل ربي قر लाम जो है ना साइलेंट है
قل ربي أعلم قل ربي أعلم بعدتهم بعدتهم ما يعلمهم ما يعلمهم إلا قليل إلا قليل إلا قليل إلا قليل قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل ما شاء الله सही हो गया فلا تمار فيهم فلا تمار فيهم إلا مراء مراء ظاهرا ظاهرا वक़फ़ करेंगे ظاهرا ظاهرا فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهر नहीं वक़फ़ ज़ाहिर नहीं करना था ना ظاهرا हाँ जी फिर पढ़े فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت ولا تستفتي فيهم منهم أحدا वो कब करेंगे أحدا أحدا ولا تستفت فيهم منهم أحدا ولا تستفت فيهم منهم أحدا قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل قل ربي أعلم بعدتهم يعلم ما يعلمهم ما أعلمهم إلا قليل قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء
ظاهرا فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا ولا تستفت فيهم